حدثنا الحسين بن اسماعيل قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم الدورقي قال حدثنا ابو اسامه حا قال وحدثنا احمد بن علي بن العلاء قال حدثنا ابو عبيده بن ابن ابي السفر قال حدثنا ابو اسامه حا قال وحدثنا ابو عبد الله المعدل احمد بن عمر بن عثمان بواسطه قال حدثنا محمد بن عباده قال حدثنا ابو اسامه حا قال وحدثنا ابو بكر إني النيسابوري عبد الله بن محمد بن زياد قال حدثنا حاج بن سليمان قال حدثنا ابو قال حدثنا الوليد بن كسير عن محمد بن جعفر بن الزبير عن عبد الله بن عبد الله بن, عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله تعالى عنه عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الماء يكون بأرض خلاتي وما ينوبه من السباع والدواب فقال اذا كان الماء قلتين لم ينجسه شيء وقال ابن ابي السفر لم يحمل الخبث وقال ابن عباده مثله